الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في حق رجل من أهل الإيمان يخاطب آل فرعون: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. هذه قاعدة جليلة مجملة في بيان الفرق بين دعوة أهل النجاة وأهل النار، قاعدة جليلة في الحوار ومقاصد الموحدين في نقاشهم أهل الجحود والشرك. فلنتفكر بما وهبنا الله تعالى من عقول. ماذا يريد منك الموحد؟ ماذا يريد منك المسلم؟ ماذا يريد منك المؤمن؟ وماذا يريد منك المشرك أو الكافر؟ يريد المؤمن منك أن تفرد الله تعالى بالعبادة، وهذا يتفق مع العقل تمام الاتفاق. فالله سبحانه هو الذي خلقك ورزقك وأعطاك وسخر لك ما في السماوات وما في الأرض، والذي جعل لك السمع والبصر والفؤاد. أليس هو الأحق أن تفرده بالعبادة؟ وهل يعقل أن تعبد غير الخالق الرازق المعطي القدير العظيم؟ لو رأيت شخصا يعطي شخصا آخر مالا ودارا وبيتا وطعاما وشرابا، وهذا الآخذ الذي أعطي ذهب ليشكر رجلا آخر لم يعطه درهما واحدا، ذهب ليشكر رجلا آخر لم يعطه درهما واحدا. فماذا تقول عنه؟ ماذا تقول عن هذا الشخص؟ هل تقول إنه يعقل ويفهم؟ فوالله إن الذي يعطى السمع والبصر والفؤاد وتسخر له السماوات والأرض ويعبد غير المعطي الرازق المحسن إنه لا أعظم غباء وأقل فهما. فتأمل حرص المؤمن على نجاة هذا الكافر من عذاب الله والخلود في النار الذي أخبر عنه الخالق الرازق المعطي سبحانه وتعالى. هذا ما يريده منك المؤمن. بالمقابل من ذلك، ماذا تريد أيها الجاحد الكافر من أهل الإيمان؟ تريد أن يعبدوا غير الله الخالق المعطي الرازق الوهاب المنان، الذي بيده ملكوت كل شيء، الذي بيده ملكوت كل شيء. لقد ناقضت العقل من جميع جوانبه، لقد ناقضت الفطرة التي فطرك عليها من خلقك سبحانه وتعالى. لقد ناقضت الفطرة التي فطرك عليها من خلقك سبحانه وتعالى. المؤمن يدعوك للنجاة، وأنت أيها الكافر الجاحد تدعوه إلى النار. ماذا يستفيد المؤمن من دعوتك للإيمان؟ إنه يسعى لمصلحتك ويحب لك ما يحب لنفسه، وأنت ماذا تريد منه سوى أن تكون شركاء في الخسار والبوار عياذا بالله؟ تعذب نفسك وتريد أن يشاركك في العذاب. ماذا يريد المؤمن؟ ماذا يريد منك؟ ماذا يريد من الناس؟ إنه يريد من الناس أن يطيعوا الخالق سبحانه، أن يؤدوا فرائضه، أن يسمعوا كلام الله تعالى الذي نظم حياتهم. فالخالق لم يترك خلقه عبثا، وهو أرحم الراحمين. يريد المؤمن أن تكون في سعادة وحبور وغبطة. وبالمقابل من ذلك، ماذا تريد أنت من أهل الإسلام؟ تريد أن يعصوا خالقهم ويتركوا أوامره
ويقترف النواهي، وأن يكون أخوك لآدم في شقاء وعذاب. ماذا يريد المؤمن منك؟ يريد أن تنتظم حياتك الشخصية والأسرية، تقدر والديك وإخوانك وأخواتك وأعمامك وأخوالك وجيرانك، فلا يجوز أن تنام شبعان وجارك جائع، وأنت أيها الكافر الجاحد تريد دمار شخصية المسلم، لا تريد دمار أسرته فحسب، بل لا تريد أن تكون له أسرة، تريد أن يكون مثلك، يضع الكلب في بيته ويأخذ والدته إلى ملجأ العجزة. تريد أن يكون مثلك، لا يعرف أبا ولا أم ولا عم ولا خالة ولا جار. ماذا يريد منك المؤمن؟ يريد أن تنتظم حياتك في الأمور المالية والكسب الصحيح ورحمة الناس في البيع والشراء، وبالمقابل من ذلك ماذا تريد أيها المشرك أيها الكافر؟ أنت لا تريد أن يحلل ويحرم في جمع المال وكسبه، المهم أن يجمع المال، المهم أن تجمع المال وأن تكسب المال، ولا تسأل عن الطريقة التي كان فيها هذا الجمع. يريد المؤمن أن تنتظم حياتك في النكاح، ويكون استمتاعك منظمة صحيحة نقية عفيفة، ويوجهك إلى عدم الاعتداء في أمور الجنس، وأن لا تكون كالبهائم تقضي وطرها وتمضي. وأنت أيها الكافر الجاحد المشرك تريد أن يكون زانيا لا شرف ولا عفة، يخالف الفواحش بأنواعها وألوانها، وأنت لا يسرك أن يغض بصره وأن يحفظ فرجه، بل تريد أن يشاركك في الفحش والتشبه بالبهائم التي لا تجمعها إلا شهوات محدودة، لا تجمع هذه البهائم إلا هذه الشهوات المحدودة. يريد المؤمن منك أن تكون مطمئنا بذكر الله، أن تكون مطمئنا بذكر الله خالقك واهبك معطيك رازقك، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يريد أهل الإيمان السعادة للناس كلهم، بل للبهائم والدواب والطيور، وأنت أيها الجاحد المشرك تريد منه أن تكون وإياه سواء، تريد أن تكون وإياه سواء في العذاب النفسي والقلق. أنت تريد أن تكون وإياه سواء في العذاب النفسي والقلق والشقاء والضجر والملل. أيها الملحدون، لقد جربتم كل شيء، أما آن لكم أن تفكروا وتتأملوا وتتدبروا أنه لا يمكن لصاحب الأموال العاقل أن يرمي أمواله هنا وهناك وأن يتركها عبثا، بل هو على أمواله حريص. إنه لا يمكن لصاحب الشركة أن يترك موظفيه دون رقابة ومتابعة، إنه لا يمكن لراعي الأغنام أن يترك شيهه للذئاب. فكيف اقتنعتم وكيف آمنتم وكيف صدقتم أن الخالق قد ترك عباده هملا وأنه لا يحاسبهم؟ إن المؤمن يريد منك تحقيق هذه المعاني، وأنه لا يخاف عليك من العذاب والعقاب، إنه لا يخاف عليك من العذاب والعقاب، إنه يسعى لإسعادك وإنقاذك، وأنه يبكي خوفا على شقائك الأبدي ويدعوك للنجاة. أما أنت فإنك تدعوه إلى النار،
إنه يدعوك للسعادة، أما أنت فإنك تدعوه للشقاء، فحذاري أن تكون من الهالكين والنادمين والمتحسرين، فسيأتيك يوم لا ينفع فيه الندم ولا تجدي معه الحسرة ولا الدموع. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.